مليحة. شحال هذا؟ شحال هذا؟ شحال combien؟ تعالوا ابتسامة، اعطيني ابتسامة. تاع قطاع الصيد البحري ما كانش واحد تكلم عليه، كاع يتكلموا كاع القطاعات غير القطاع تاع الصيد البحري ما كانش. والله يا البحري مسكين راه محقور، راه هنا مجلجل، des fois يهود عليه 15 يوم تاع mauvais temps، 20 يوم تاع mauvais temps، ما كانش يعطي اختو شي ياكل. والله ما كان، كاين الناس اللي باعت قشها، كاين اللي باع حدايه الذهب تاع مرته. والله اختي انا نقول لك صراحة هذا القطاع هو المنسي، ابسط الحقوق هنا ما كانش. foyer تالي بحري صباح يدخل من البحر المشتى والبرد ما يلقاش وين يتقهوى. حاشا اختي شنو يقول لك المرحاض تالي ما كانش، ما كانش ما كانش. الماء خطا يطلقوا لنا، خطا يقطعوا لنا كيما يبغوا هما. des fois تدخل تعمر ما تلقاش الماء، والله يخرجوا للبحر مساكين بلا ماء. des fois البحري 15 يوم ما يخدمش يهود يخرج، والله اليهود اختي بلا عشاء. قسما بالله يبات كاع الليل يتوجع بهذاك الجوع مسكين ما عندهش ياكل. لا غالب، كاين اللي marié، كاين اللي عنده جولات، كاين اللي عنده ثلاثة، كاين اللي عنده اربعة، célibataire ولا غارق في روحها. وين حاله واحد marié اختي؟ هما طلبوا حنا من هذا الوزير تاع الصيد البحري شوية يتكاكا بهذا القطاع، يتكاكا بهذا القطاع البحري راه مغبون بزاف، اقسم بالله راه مغبون بزاف. وقت ال couplage والولاده البابور يتربطوا، البحرية يعطوهم 3 mois ولا 4 mois شهرية تاعهم، ولا يعطوهم direct prime. normal البحري مشى ياكل دروك، مشى ياكل اللوح، ياكل صناديق، ياكل لارتيت، شبكة. بحري محقور، ومن بعد يقول لك من البحري راه يدي خطره في العام مكتوب قليل، وهذاك يدي مول البابور يدي حقه، والبحري يدي حقه. حنا محقورين وصايش. انا 40 عام في la pêcherie اختي، رانا نخدموا هنا، خصنا طوابل تاع في la pêcherie. ياك انا الشهر نتاعها la pêcherie طوابل تاع حوت، ورانا مغبونين، رانا ضايعين في la pêcherie هذه. هذه la pêcherie هذه هنايا شغل اللي كيما نقولوا الفلايك، كون ما كانش فلايك هنا ما تقولش la pêcherie، ما تسميهاش la pêcherie، ما تسميهاش كاع la pêcherie. هنايا كلشي ما كان والو، ما كان حتى حاجة، ما كان نقولوا فلايك les chaînes فلايك. هنا كاين نقولوا 200 فلوكه تلقى 10 فلايك خدامين، 10 تاع فلايك خدامين. الناس كاع كرهت. عندك شبكة نايض فيها الحشيش، كلشي هنا toilette حشاك تواليت ما كان، قهوة ما كان. اكره port في l'Algérie، انا دار كاع les ports جايبها من القاله الغزوات، اصمت port هو port تاع وهران. هادو هنا ينقوا زعما كيشوفوا حاجة جات، ولا زعما نقولوا والي راه جاي، ولا تشوفهم كاع تلاموا، تشوفهم كاع تلاموا، تشوفهم كاع ينقوا، وما كان والو في هذه la pêcherie. هذه هي زواق، هذه كاع زواق. marché دخلوا marché داخل ما كانش. ندخل على 4 تاع الصباح، انا نخدم بحر، ندخل على 2 تاع الليل، 3 تاع الصباح نبات برا، نبات فوق l'artère، نقعد فوق l'artère. ما كانش transport، ما كان حتى حاجة، ما كان ما دوري دروك كاين سباله وحده راه بلاصوها بارح جديدة خويا. هنايا الاخرين كاع حرام منهم مقيوسين l'ANSEJ، نديك دروك تروحي معاها تشوفي بالك واحد 30 فلوكات على l'ANSEJ ولا مقيوسه ملها، مقيوسه معطلين، ما كانش بلا مواتر، ما كانش تروحي بوابر مليها راهي مليحة، حنا نعيطوا لها مقبره، تروحي مليها سموها مقبره، بلاصة سموها مقبره، فيها بالك واحد 40 فلوكه ولا 50 فلوكه مقيوسه. وهنا الزواق عندك هاي لهنا، عندك نديك ملهي تنخلعي، تشوفي الجلاخ وكاع تنخلعي، ما كان والو والو. تيشتي قهوة ما كاش، ميناء ما فيش قهوة.